الكروفيت كنشدو نقيله تنحطو فيها الثومه، تتطلق le goût ديالها، ضروري تطلق لينا le goût هو الاول. هنا عندنا كمية من المطيشه اللي حكيتها، كنضيفها مباشرة فوق هاد المقله. هنا الهريسه، الخرقوم، البصار، التحميره، الزيتون مقطع ولا الزيتون الا كان صين تقرديه بحال هكا، الربيع. هنا هدي الملح والكمون والحامض مصير. نخوي هادشي كامل في المقله. هنا من la sauce ديالنا بعد ما شربات غنضيف ليها كمية من الكروفيت. ها هو الكروفيت ديالنا بعد ما طاب، غنزيدو شوية حتى زيت العود. هنايا في هذه المرحلة تقدروا تضيفوا البيض وتقدروا تخليوه بحال هكا. هنا راه فقست البيض مباشرة وغادي نغطي عليه ونخليه، فقستو هكا صاين، وغادي نغطي عليه ونخليه حتى يطيب ليا البيض ديالي. هذا هو الشكل النهائي القيله ديالنا. صافي دابا غنطفي عليها، رشيت عليها شوية الربيع وغنغطيها باش يرجع عليه شوية الصهد، وغادي ديروا معها شوية الفريج وبالصحه والراحة.